ومن ذلك تكبيرة الإحرام والظهر منحن ليس في استقامة ولا في حال القيام الكامل، ويفعله بعض الناس عندما يدخلون مسرعين إلى المسجد والإمام راكع ويريدون إدراك الركوع، فيكبر الواحد منهم في الهواء وظهره منحن، وهذه تكبيرة غير صحيحة تؤدي إلى أن تكون الصلاة غير صحيحة، ويجب أن يكون التكبير في حال القيام الكامل واستواء الظهر قائما. ومن الناس كذلك من لا يطمئن في صلاته البتة، ينقرها كنقر الغراب، وعدم الطمأنينة في الصلاة يجعل الصلاة غير مقبولة، بل كأنه لم يصلي أصلا، كما دل عليه حديث: ارجع فصل فإنك لم تصلي. ومن الناس من يكبر للإحرام في الصف وحده خلف الصفوف دون أن يكون معه غيره، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمنفرد خلف الصف. فإذا كان معذورا ولم يجد من يصف معه وخشي فوات الصلاة، صلى وحده خلفهم وصلاته صحيحة. ومن الناس من يسابق الإمام، وهذا لا يجوز، يأثم به، والتأمين قبل تأميم الإمام يفوت به أجر عظيم. ولا الضالين آمين. لأن من وافق تأمينه تأمين الملائكة التي تؤمن مع تأمين الإمام ولا الضالين آمين، فإنه يغفر له ما تقدم من ذنبه. ومن الناس من إذا وقف في صلاته لم يقرأ قراءة شرعية، فيطبق ما بين شفتيه ولا يحرك اللسان ولا يجري النفس بالقراءة، وهذه ليست قراءة، وإنما هي استعراض في الذهن للفاتحة أو غيرها. ومن الناس من لا يستوي ظهره في الركوع فيركع نصف ركوع وظهره ما بين القيام والركوع. ومن الناس من لا يسجد على الأعضاء السبعة، ومنهم من يرفع رجليه في الهواء من الخلف، ومنهم من يضع إحدى القدمين على الأخرى، ومنهم من ينبسط في ذراعيه كانبساط الكلب. وكان صلى الله عليه وسلم ينهى عن افتراش الذراعين وبسطهما على الأرض، بل كان يرفعهما عن الأرض ويباعدهما عن جنبيه حتى يبدو بياض إبطيه من ورائه، ويجافي أن يباعد بين عضديه وجنبيه. وإذا كان المصلي في صلاة الجماعة مع إخوانه لا يبالغ في ذلك حتى لا يؤذي من بجانبيه، فيرفع مرفقيه عن الأرض إذن في السجود. ومنهم من يستند على جدار أو عمود أثناء القيام، بحيث لو أزيل الجدار أو العمود سقط، فصلاته غير صحيحة لأنه ليس بقائم حينئذ. ومن الناس من لا يمكن أنفه من الأرض أثناء السجود فيرفعه عن الأرض. ومنهم من لا يتابع القراءة وأذكار الصلاة بقلبه، فقلبه في واد ولسانه في واد. فلا تلتفت ببصرك ولا بقلبك، فإن التفات القلب إلى غير الله في الصلاة
ينقص من أجرها ويتعارض مع الخشوع فيها.